تحية للفنان عبيد، بالخير على هذا الانتقاء العذب الوطني. من شبيهك يا بلادي؟ الكلمات الرائعة للشاعرة جميلة عرفة، واللحن الرائع أيضا للفنان الكبير مسلم بن علي عبد الكريم. في الوسط يسكن حبيبي، من الأغنيات الجميلة وعادة جميلة العذب فيها الانتقاء في هذه يعني نقول السيمفونية التراثية العذبة مع الفنان الكبير مسلم بن علي عبد الكريم، أيضا الراحل عوض القعيطي، الفنان الكبير أبو هاني عمر بن جبران، وننتظر منها الجميل القادم. ننتقل لصوت آخر معنا في هذه الرحلة، وتحية حب للفنان مازن سالم محاد. يا مرحبا. أهلا وسهلا. يا مرحبا. حياك الله. حيابا. بدأنا مع الأستاذ عبيد على إيقاعات جميلة للربوبة. أي نعم. إيش محضر مازن؟ والله محضر عدة أغاني، وعلى رأسها الأغنية الوطنية طبعا. في هذا العيد المجيد، مرفوعة بك راسي وطني وسلطاني، يا عز تاريخي وانت على القمة. هذه من كلمات الشاعر عادل الشنفري أبو قحطان، وألحان والدي الفنان سالم محاد. نوجه له أكيد كل التحية. أي نعم. أبو ممدوح. أي نعم. وعلى فكرة أنا اللي لفتني أيضا أنه في رفقة مختلفة بين الفنان سالم بن محاد وأيضا أبو قحطان الشاعر. أي نعم. جملة كبيرة من الأغنيات الجميلة. أي نعم صحيح. أنت على الخط ماشي إن شاء الله. نحن نقتبس القليل. إيه نعم. كل تحية لأبو ممدوح، ونسمع معك هذه الأغنية الجميلة إن شاء الله تعالى. إذا هذه الإيقاعات العذبة بصوت الفنان مازن بن سالم محاد في أيضا وصلة وطنية أخرى. مرفوعة بك راسي وطني وسلطاني، يا عز تاريخي وانت على القمة. مرفوعة بك راسي وطني وسلطاني، يا عز تاريخي وانت على القمة. الشامخة ما سقط والحصن والبندر، والسلم رايات والحصن والبندر، والسلم رايادو وعمان له منبر. فمجاد قايدنا من حقنا نذكر في أمن وسعادة والخير والنعمة. مرفوعة بك راسي وطني وسلطاني، يا عز تاريخي وانت مدروس بسياسة تصميم وردة. تذكر مسيرتنا بإنجاز وقيادة، مدروس بسياسة تصميم وردة. دولة عمانية بالفخر وسيادة، شقت مكانتها في هيبة العظمى. مرفوعة بك راسي وطني وسلطاني، والحب يجمعنا. احنا على نهج القابوس قد سرنا، نرقى العون الشامخ والحب يجمعنا. يا سيدنا